الطفل آريا. يعد الطفل الأندونيسي آريا البالغ من العمر 11 عاما أسمن طفل في العالم حتى الآن، حيث وصل وزنه إلى 190 كيلوغراما، أي ما يعادل وزن 6 أطفال في مثل عمره. وهو محروم من الذهاب إلى المدرسة ولا يلعب مع الأطفال، ويجاهد كي يمشي لبضع خطوات ولا ينهض من فراشه إلا بشق الأنفس. عندما ولد آريا كان وزنه طبيعيا 3 كيلوغرامات، ولم يلاحظ والديه أي زيادة غير طبيعية في الوزن إلا بعد أن بلغ 5 من العمر، حيث زاد وزنه فجأة وبطريقة مثيرة للاستغراب ليصل إلى 127 كيلوغراما في 4 سنوات فقط. وبعد سن 9 كان الناس يوقفونه في الشارع ويلتقطون معه الصور، وعندما تدخل الأطباء وعاينوا حالته وأدخلوه للفحص والتحليلات المعقدة بحثا عن أي خلل هرموني قد يكون وراء هذه السمنة، ولكنهم لم يتوصلوا إلى أدلة كافية بهذا الشأن. وقرروا أخيرا مراقبة سلوكه الغذائي، ووجدوا أنه يأكل من 5 إلى 6 وجبات يوميا، ويبدو وكأنه لا يشبع أبدا. ولم تتوقف والدته رقية عن مده بالأطعمة الدسمة إلا بعدما حذرها الأطباء من احتمال موت الطفل إذ استمر على هذا الحال. وهذا ما أقنع والديه أخيرا بإدخال طفلهم إلى غرفة العمليات لإنقاذ حياته. مايرا روزاليس. ولدت مايرا في عام 1980 بأمريكا، ودخلت ضمن قائمة السيدات الأكثر وزنا في العالم بوزن يساوي 454 كيلوغراما. وقد تسببت بدانتها في مقتل طفل ابن أخيها البالغ من العمر 2 عام فقط، حيث وقعت عليه وقتلته. وقد شكت المحكمة أن ذلك الحدث قد يكون متعمدا، إلا أنها تمت تبرئتها فيما بعد، وذلك بعد أن رأت المحكمة أن جسمها ثقيل للغاية حتى إنها لا تتمكن من رفع ذراعيها، بينما أدينت ابنتها بتهمة الإهمال الجسيم وترك الأطفال مع شخص لا يمكنه الاعتناء بهم. وفي وقت لاحق نجحت ميرا على عكس أقرانها السابقين في إنقاص وزنها لتصبح 91 كيلو فقط، وتظهر حاليا على شاشات التلفاز لتظهر التغيرات قبل وبعد خسارة الوزن. تيري سميث. امرأة أمريكية يتعين عليها أن تتبع نظاما غذائيا صارما، لأنها ببساطة الأكبر وزنا في العالم، إذ يبلغ وزنها 317 كيلوغراما. ومن المرجح أن تموت بشكل مبكر إذ لم تسعى لفقدان وزنها الزائد. تعيش تيري سميث في عزلة في منزلها في ولاية أوهايو الأمريكية، فهي غير قادرة على التحرك، وبالتالي يجب عليها أن تعيش 24 ساعة في اليوم في سريرها. وتعاني تيري من صداع شديد، مما جعل الأطباء يرغبون في الحصول على مسح دماغي، ولكن رأسها كبير جدا لتمرير التصوير بالرنين المغناطيسي. لا يوجد أمام تيري سوى خيارا واحدا، وهو إنقاص وزنها لإجراء الاختبار، فيجب عليها أن تتعلم ممارسة الرياضة وتغيير من عاداتها الغذائية. زوج تيري هو الذي يعتني بها في المنزل، يساعدها في قضاء حاجتها. وتيري كانت دائما بدينة، ففي سن 7 كان وزنها 55 كيلوغراما، وكانوا يطلقون عليها في المدرسة لقب الشجرة الكبيرة. وفي سن 20 كان وزن تيري 120 كيلوغراما، لكنها كانت فعالة وعملت كممرضة، لكن للأسف كانت عاداتها الغذائية دائما سيئة للغاية، بينما كان زوجها دائما نحيلا. وعانت تيري أيضا من خطأ أحد الأطباء الذي جعلها تتناول عقارا من المفترض أن يكون مدرا للبول، لكن في الواقع ساعد على تضخم تيري مثل البالون، واكتسبت 30 كيلوغراما في شهر واحد. وينبغي أيضا على تيري إنقاص وزنها، وهو ما سوف يسمح لها بإجراء عملية لعمل فتحة في المعدة. خلاف ذلك يعتزم الأطباء تمريرها على التصوير بالرنين المغناطيسي من خلال الجهاز الذي يستخدم عادة للفيلة في حدائق الحيوانات. مايكل هيبرينكو. الأمريكي مايكل هيبرينكو خضع للعلاج في مستشفى القديس بوقا في نيويورك بسبب وزنه الزائد الذي وصل إلى 314 كيلوغراما، وبعد الرعاية الطبية التي تلقاها وصل وزنه إلى 90 كيلوغراما، وتراجع حجم خصره من 290 سنتيمتر إلى 91 سنتي خلال 19 شهرا، وبذلك يكون قد سجل أكبر رقم عالمي لموسوعة جينيس لإنقاص الوزن دون إجراء عمليات جراحية في وقت قياسي. وكان ذلك عام 1990، ولكنه في عام 1999 عاد إلى اكتساب الوزن إلى أن وصل إلى 500 كيلوغرام، وعاد إلى المشفى مرة ثانية. كينيث بروملي. والد ل4 أولاد، وزنه فاق 470 كيلوغراما، وظل 4 أعوام عاجزا عن مغادرة فراشه. ولكي يخرج من منزله اضطر رجال الأطفاء إلى هدم جدار في منزله لنقله إلى المشفى، وخضع لعملية جراحية لربط المعدة. وبعد العملية انخفض وزنه إلى 360 كيلوغراما، واعتمد على نظام غذائي لا يتعدى 1200 سعرة حرارية يوميا، والذي ساعده على خسارة نحو 70 كيلو في 40 يوما فقط.
روبرت إيرل هيوز. الأمريكي روبرت ولد عام 1926. كان وزنه قد وصل إلى 486 كيلوغراما، وكان سبب زيادة وزنه خلل في الغدة النخامية، حيث استغل ضخامته لكسب المال من خلال مشاركته في المهرجانات والعروض الترفيهية. وتوفي عن عمر يناهز 34 عاما فقط، ووضع في تابوت بحجم صندوق البيانو تقريبا عند وفاته. مانويل أوريبي، أثقل رجل في المكسيك، ولد عام 1965. فقد قدرته على الحركة ومغادرة سريره منذ عام 2001 بسبب وزنه المفرط الذي بلغ 597 كيلوغراما، وبعد العمليات الجراحية وبمساعدة الأطباء وخبراء التغذية تراجع وزنه بمقدار النصف، لكنه توفي عام 2014 وهو يزن 394 كيلوغراما. دونا سيمبسون. هذه السيدة الأمريكية كانت محبة للسمنة. ولدت عام 1967 وأبدت رغبتها في الحصول على لقب أسمن سيدة في العالم عام 2008، وبالفعل حققت هدفها حين وصلت إلى وزن 450 كيلوغراما عام 2010، حتى أنها أسست موقعا على شبكة الإنترنت يتابعه الكثير من محبيها الذين يدعمونها ويدفعون لها المال من أجل مشاهدتها وهي تأكل. غيرت قرارها بعد الإنجاب لتتمكن من رعاية أطفالها، وحصلت على لقب أسمن سيدة تنجب طفلا عام 2010. بول مايسون. الإنجليزي بول يبلغ من العمر 50 عاما. هو الأكثر بدانة في المملكة المتحدة، حيث بلغ وزنه 445 كيلوغراما، حيث اعتاد أن يتناول 20,000 سعرة حرارية يوميا، وهو ما يقرب من 10 أضعاف الكمية الموصى بها للبالغين. وبعدها قام بعملية ربط المعدة، ووصل وزنه إلى 254 كيلوغراما. إيمان عبد العاطي. إيمان عبد العاطي الشابة المصرية التي أصبحت حديث وسائل الإعلام وتصدرت حديث الرأي العام لعدة أيام ونالت تعاطف المصريين. إيمان تبلغ من العمر 36 عاما، ووصل وزنها إلى ما يقرب من 500 كيلوغرام، وظلت طوال 25 عاما ملازمة للفراش بسبب وزنها الضخم، والذي بسببه سافرت إلى الهند، حيث عرض عليها جراح هندي التكفل بعلاجها. جون إيرور مينيك. وصل وزن جون إلى 636 كيلوغراما، وكان يستعين ب13 شخصا لوضعه في فراشه، وكانت السوائل تشكل أكثر وزنه، حيث كان يعاني من مرض الاستسقاء. ولكن بعدما تمت رعايته طبيا واتباعه لنظام قاس، تمكن من خفض وزنه في 16 شهرا إلى 216 كيلوغراما بمعدل 22 كيلوغرام لكل شهر. وبعد هذه الفترة عاد جون لعادات أكله القديمة، مما زاد وزنه مجددا ليصل إلى 362 كيلوغراما، وتوفي عام 1983 بعدما أودت السمنة بحياته عن عمر يناهز 38 عاما.